صور. بالنسبة لزوج sujet ات كان صعيب. ان شاء الله نتمنى التوفيق ونخدموا في المواد الاخرين. ال sujet جانا صعيب وحنا درنا اللي علينا والباقي على ربي ان شاء الله. نتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. هذا ما فعلناه قدر المستطاع، نتمنى التوفيق للجميع. اليوم خدمنا لاباس، ربي يوفقنا ان شاء الله، وان شاء الله نجيبوا الباك وفرحوا والدينا وربي يجيبها زينة ان شاء الله. يا ال sujet اليوم تاع الرياضيات جانا شوية في متناول الجميع، بالتوفيق للجميع. بالنسبة لل sujet تاع الرياضيات كان صعيب كاعتي مع اتفاق كاع التلاميذ، ما عارف قرينا ما كانش، ما كان اختلاف في المواضيع، ربي يسهل وخلاص. عليكم خويا، بالنسبة لل sujet تاع ال maths جانا vrai صعيب، tellement انه صعيب مش غير واحد يشكي ولا زوج، كاع اللي يشكوا منه. وش نقول لك، ان شاء الله يوفقنا ربي ونجيبوا الباك.